أهلا بكم مشاهدينا الكرام من جديد. ما يحدث في الداخل يؤثر على الخارج، وما يحدث في الخارج يتأثر به الداخل. خلينا من المنطلق دوت يا باشمهندس نقول إن في أحداث في ليبيا بتحصل في ليبيا بتأثر على مصر. أكيد طبعا. وزي ما ليبيا بتتأثر بمصر، مصر بتتأثر بليبيا. الدنيا في ليبيا مش مظبوطة، يمكن اقتتال وتناحر على السلطة وانقسام، وفي علاقات بين علاقات وطيدة أو صلة قرابة أو نسب أو قربة بين الشعب الليبي والشعب المصري، خصوصا جذور في جذور تاريخية بتربط بين الشعبين أو بين القبائل العربية والقبائل الليبية. جذور قبلية، نفس القبائل الموجودة في ليبيا موجودة في مصر برضه. تمام. تأثير اللي بيحصل في ليبيا إيه على الداخل في مصر أو على مصر والساحل الشمالي بقى ومرسى مطروح والجزء ده وأنت جاي على مصر؟ مصر بتتأثر باللي بيحصل في ليبيا إزاي وليه؟ طبعا تأثير مباشر، مش ازاي؟ تأثير مباشر بالنسبة للي بيحصل. انت عارف ان الحدود بين مصر وليبيا حساسة جدا من تهريب السلاح والصحراء شعبها كتير يعني عشان التهريب وكده. ما يحدث في ليبيا يأثر على مصر في كعلاقات تجارية. المنفذ سلوم انت عارف ان في كان كتير من مصر، من المصريين مستفيدين من ليبيا، يعني العمالة المصرية والتجارة اعتقد 2 مليون مصري كانوا بيشتغلوا في ليبيا. 2 مليون مصري ايام معمر القذافي كان موجود. هم تعداد سكان ليبيا كانوا بيقولوا 6 مليون، هم مش 6 مليون. تعداد ليبيا بصفتي قريب من الوضع الليبي لا يتعدى 3 مليون. المصريين كانوا اكثر من 6 مليون موجودين في يعني في ليبيا. المصريين اللي بيشتغلوا في ليبيا اكثر من الشعب الليبي، اكثر من الشعب الليبي. لكن الشعب الليبي بتربطنا به اواصر وجذور. ان القبيله يعني مثالا من قبيله تحبون لنا جذور في طبرق ومساعد وبنغازي. نفس العادات ونفس التقاليد، وما يهمهم يهمنا وما يهمنا يهمهم. وطبعا بالتاكيد اي حاجه ترضيهم ترضينا، واي حاجه تزعلهم تزعلنا. هم اخوه واشقاء لينا. فكنا احنا قمنا بعمل مؤتمر جماهيري كبير حاشد لقبيله حبون بالعمريه في شهر اكتوبر اللي فات. كان من ضمن الحاجات دي انه توطيد العلاقات ما بين الاخوه الاشقاء سواء من القبيله في ليبيا ومصر، وكيفيه حل النزاع في ليبيا. من الاخير مش هيحل النزاع في ليبيا ده الا باجتماع عام للقبائل العربيه، للقبائل اللي موجوده في ليبيا. ما حدش هيحل النزاع ده الا الليبيين نفسهم، وعوده المهاجرين. يعني انا كم مهاجر يا باشمهندس؟ كتير، اكتر من اقول اكتر من انا سمعت احصائيه بتقول ان في 2 مليون ليبي في مصر. لا هو يجي في مصر ممكن يجوا 700,000 او 800,000، لكن يمثلوا عصب ليبيا. الناس دي كلها يعتبروا مستثمرين، كمان مستثمرين موجودين في مصر. احنا الحمد لله ان ممكن في ناس ممكن تاخذ على الكلام ده، ان انا اقول ان مصر رجالها شرفاء، حتى وان قيل عنهم انهم خونه. اللي قام به الرئيس السابق محمد حسني مبارك بعد تنحيه عن الحكم ما قدرش يعمله معمر القذافي عشان الهمجيه، هو اللي وصل بلده بهذه الطريقه. لان الشعب الليبي لم يعني ما انفتحش على الحضاره زي مصر كده بالنسبه للتدريب الجيش والقوات المسلحه. القوات المسلحه عندنا فاهمه جدا هي بتعمل ايه. اللي وصل مهندس منصور، لان الوقت اللي وصلت له ليبيا ده ما يحلوش الا اهلها وابنائها، وبمساعده من مصر. ولازم يكون في تكاتف من المصريين للليبيين، لان ليبيا هي مصر ومصر هي ليبيا. طبعا. لا، والقياده المصريه يهمها قياده وشعبا برضه يهمهم اللي بيحصل في ليبيا، ويهمهم مصلحه الشعب الليبي لانه شعب شقيق واخوه لينا. المهندس منصور الحبوني، بصفتك سفير القبائل العربيه، لو في رساله عايز توجهها هتوجهها لمين وهتقول فيها ايه؟ والله الرساله الاولى، هم رسالتين. الرساله الاولى بوجهها للقبائل العربيه عامه في مصر،
ان هم يكونوا قلبا وقالبا مع الجيش المصري ومع القوات المسلحة. والرسالة الثانية بنقولها للجيش المصري ان احنا وراك وفي ظهرك ومش هنسيبك، وان شاء الله النصر قادم، ومصر بلد الامن والامان رغم كيد الحاقدين. في نهاية حلقتنا بنشكر ضيفنا المهندس منصور الحبوني. أسعدتنا وشرفنا لقائك وسعداء بوجودك معانا يا باشمهندس. أنا اللي أسعد بيك، ونتمنى إن شاء الله إن أنت ما تكون دي أول مرة، ما تكونش آخر مرة، وإن شاء الله تتوالى اللقاءات مع حضرتك. استفدنا بصراحة من إن شاء الله، ونتمنى الأمن والأمان يسود مصر. يا رب كل واحد يفتكر كده إن مصر دي هي بلده، وهي ملوش مكان تاني، ومش هيلاقي حد، مش هيلاقي مكان أأمن منها في مصر. مصر بلد الأمن والأمان زي ما حضرتك بتقول. واحنا عايزين نقول أخيرا إن يد تزرع ويد تبني ويد تحمل السلاح. ما خليش حد يشككك في جيش وطنك، جيش بلدك جيش وطني وحر. اوعى حد يشككك فيه او يقول لك نهدر دمه لانه جيش هجم على السلطه او عمل انقلاب. سيبك من الكلام ده. جيش بلدك جيش وطني هو اللي بيحمي حدودنا. احنا قاعدين دلوقتي هنا في قلب القاهره ومصر في امان بسبب جنودنا اللي على الحدود رافعين السلاح، اللي بيتعرضوا للاغتيال والقتل من قبل الجماعات الارهابيه. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، على امل اللقاء في حلقه جديده ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية. نتحدث إليكم في أوقات صعبة تمتحن مصر وشعبها وتكاد أن تنجرف بها وبهم إلى الموت. أصدر الحاكم العسكري قراراً بحظر التجول بمحافظات القاهرة الكبرى